أول سپارة سورة البقرة 2 نمبر آيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين ده صاد پس شد نشته نصارى بنوي والنصارى والصابئين لا دكور والصابئين من آمن بالله دابا من نوي سبوي من ولي بنوي من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم دلتا با میم ساکن راکاگے بولے میم ساکن بعد بارہ غلی ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك دا مم بنوي تاسو ته محسوس لې چې څنګه به تاسو ولكن الشل لك كلاو كسيب من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم
عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت سبت دلتا سدي فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. بس قردة دلتا سدي اظهار دي شپږ منټه سبق دی یو شپږ کرته خو کم سے کم په زور وای پوښه زیات کوشش کوي چې زیات اور ان شاء الله به ښه یادېږي.